تفاهه تفاهه من طرف القناة ولا من طرف المنتج ولا من طرف الشخص في حد ذاته. كيفاش نجيب انا تافه ما عنده حتى محتوى، بنى حياته على فضيحه، نجيبو انايا نوريه للمجتمع ونقول لهم تفضلوا؟ علاه بلي هذا مشكل كبير. Bon، المشكل وينو؟ المشكل ماهوش في الانسان اللي دار الفضيحه، المشكل في الانسان اللي شهره. علاه شهره؟ خرج رمى روحه ما باليش انا وين ولا كاش ما دار، صبح تشهر. لذلك تولي المعيار، يقول لك كل ما نجياح نتشهر، تولي الجياحه هي المعيار. نجياح نبان في la télé. تبعني خليني نهضر. الجياحه نبان في la télé، الجياحه يطلعوا لي les abonnés، بالجياحه والرقص في التيك توك نصبح يعيطوا لي في العراس، بالجياحه نولي نخدم les publicités. لذلك تولي الجياحه معيار. سما الانسان اللي جايح ماهوش سبه، الانسان اللي دخلوا جابوه ودخلوا التلفزيون، هذا اللي رانا نطلوا فيه حنايا، هذا هو المسؤول على هذه الجياحه كامل. سمير.